على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كنت نبيا وآدم بين الماء والطين أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر
گا. وما علینا الا البلاغ المبین.